العيد راه ولاو تيحتفلوا به المغاربة، تيعطيو فيه des gestes، les cadeaux للاحباء ديالهم. الحب راه شي حاجة كتعطى من عند الله، وكاين حب الوالدين، حب الزوجة، حب الاصدقاء. تعبر للناس اللي كتبغي، والديك، خوتك، عائلة ديالك، اصدقاء ديالك، خاصك تعبر لهم بلي انت كتحس بشي حاجة من جهتهم، بلي كتبغيهم. الصراحة ماشي غير في ذاك النهار، وانما في كاع النهارات كنظن، حيتاش دائما انت خاصك تبين للناس اللي كتبغيهم وقريب ليهم. اول شخص خاصك انت تحتفل معاه وتعبر ليه والديك بزاف صراحة، حيتاش هما كيضحيو على قبلك، وانت على الاقل كيكون ذاك النهار باش انك تبين ليهم. انا je pense زعما انه كاين عندنا deux types d'amour، هو واحد l'amour conditionnel و l'amour inconditionnel. ملي تنكونوا في واحد ال relation نقولوا entre femme et homme، تيكون عندنا واحد l'amour conditionnel، حيتاش خاص يكونوا عندنا des conditions اننا نبغيو هذاك الشخص. وانا بالنسبة ليا باللي الحب كاين غير بالنسبة للوالدين والاخوة، حيتاش هما الوحيدين اللي نقدروا نبغيوهم ونعطيوهم اي حاجة، حياتنا نقدروا نتخلاو عليها على ودهم. بمناسبة هذا العيد كنبغي نقدم واحد الرسالة للام ديالي والاب ديالي انني كنبغيهم بزاف، وما الحياة ديالي نقدر نعطيهم اي حاجة بلا ما نفكر مرة ولا جوج اخرى. الافكار التي تحوم حول هذا الاحتفال، يعني ان بزاف ديال المغاربة ما تيقبلوش، انا كنعتبره شخصيا يعني مسالة عادية، احتفال عادي، يعني هو تتميل العلاقة بين الشخصين، يعني بين الدريه والدريه، يعني اعتبره شخصيا مسالة عادية. لا ما غاديش تقول انه جانا من الغرب ولا جانا من، اعتبره شخصيا مسالة عادية واحتفال عادي. واحتفال انا شخصيا يعني رغم انني ما célibataire وكذا، كون كنت في شي علاقة مثلا غادي نحتفل عادي ونقدم les gifts وكذا. يعني الا مشيتي وبستي امك على راسها يعني تكون احسن حاجة، ماشي ضروري شي دريه ولا شي. كنبغي لكل الوالدة ديالي باللي راه كنبغيك وانت هي اجمل حب. صراحة حنا ما كنحتفلوش به زعما كمغاربه، وفي la religion ديالنا ما مسموحش نحتفلوا به. هذا المنبر هذا كنقدم التحية ديالي للوالده ديالي، كنقول لها كنبغيك، والمدام ديالي كنقول لها je t'aime والله يخليك ليا، وكل عام وانت الحب. وتنتمنى الحب والسلام يعم الجميع ان شاء الله، يعم جميع دول العربية. Bien sûr وجدت كادوات، bien sûr وجدت cadeau للوالده المهمة، وجدت cadeau للمدام ديالي d'avance، شريتهم avance تقريبا شي سيمانه هادي باش خديتهم. وان شاء الله le jour ديال le 14 كنتمنى حب سعيد للجميع ان شاء الله، وبالتوفيق للجميع والسلام.